بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثاني والأربعون، برقية تعزية. الدرس اليوم كذلك يتعلق ببرقية تعزية. برقية أنتم قرأتم من قبل أنها تكون رسالة مختصرة جدا، جيد، موجزة، ويذكر فيها المرسل والمرسل إليه، ويكون يذكر فيها صلب الموضوع كذلك، ماذا تقصد من رسالتك، هذا لا يتغافل عنه. جيد. فالنموذج الثاني، أولا نحن أخذنا برقية تهنئة، الآن هي برقية تعزية. تعزية بمعنى تعزي أحد في مصابه، هو أصابه مكروه مثلا، لا قدر الله توفي أحد أقربائه أو شيء من هذا القبيل، الآن تريد أن تعزيه، فكيف تعزيه؟ مثلا المرسل إليه، طيب، أولا تذكر هذا أسرة الفقيد والمرحوم. الفقيد والمرحوم كلاهما بمعنى الميت. أسرة العائلة، خاندان، فيملي. بمناسبة رحيل فقيد الأمة الإسلامية سماحة المفتي رحمه الله، إذا كان المتوفى هو مفتي رحمه الله، فتكتب له بمناسبة رحيله بمعنى ارتحاله من الدنيا الفانية إلى الآخرة الباقية. جيد. بمناسبة رحيل فقيد الأمة التي فقده الأمة الإسلامية، فقدته الأمة الإسلامية. من هو ذلك الشخص؟ سماحة المفتي رحمه الله. بمناسبة رحيله نحن نبعث برقية تعزية، هذه رسالة نعزيك فيها ومواساة إلى عائلة المرحوم. هذه برقية تعزية ومواساة غمخواری करना, उसके गम में शरीक होना. جيد. تظهر أنك أيضا شريك معه في غمه، في حزنه. فهذه نبعث برقية تعزية مواساة إلى عائلة المرحوم، مفهوم؟ وداعين الله سبحانه وتعالى، أي ندعو الله سبحانه وتعالى أن يتغمد فقيد بواسع رحمته وأن يسكنه فسيح جناته. لأن نحن ندعو الله سبحانه وتعالى أن يرحم هذا الفقيد، هذا الميت، يغطيه برحمته. يتغمد بمعنى يغطيه. جيد. يغطيه بواسع رحمته، رحمة الله واسعة، فبواسع رحمته يغطيه هذا الفقيد، هذا الميت، وأن يسكنه فسيح جناته، أن يجعل مسكنه جنات الواسعة، جنات الله سبحانه وتعالى الواسعة. هيئة المدرسين بمعنى مجموعة المدرسين. فهمتم؟ بارك الله فيكم. الرسالة الثانية، عائلة الأخ الفاضل والصديق العزيز. بقلوب يعصرها الألم والحزن. يعصرها العصر बमाना न छोड़ना, ऐसे दिलों के साथ कि जिनको गम और हुज़न और दर्द वो उसको निचोड़ रहा है. ननआ सदीक़ना व रफ़ीक़ दरबिन المرحوم, नहनु नक़बल ख़बर वफ़ात सदीक़ना व रफ़ीक़ दरबिना المرحوم الذي انتقل إلى رحمة الله تعالى إثر نوبة قلبية أصابته. إثر بمعنى انتقل إلى رحمة الله تعالى إثر نوبة قلبية أصابته، نتيجة النوبة القلبية. नौबा अलकल्बिया बमाना हार्ट अटैक, दिल को जो दौरा पेश आता है, असाबत हो कि उसको पहुंचा, उसके नतीजे में, इसरा बमाना बादा। साइलिन अल-मौला अज़्ज़ा व जल, नहनु नसअलुल्लाह सुब्हानहु व तआला अन यतगम्मदहु बिवासिअ रहमतिहि नफ्स शै व अन यजअलहु मिन अहलिल जन्नह व अन युल्हिम अहलहु अस्सब्र व सिलवान। अन युल्हिम बमाना यमनहहु, युल्क़ि फ़ी क़ुलूबि अहलिहि अस्सब्र व सिलवान। जयद। بحيث يتسلون ويصبرون على ما أصابهم. أصدقاء المرحوم ومحبيه، الذي توفي، نحن مرسلون نحن أصدقاؤه ومحبيه. جيد. الرسالة الثالثة، نموذج طبعا، أبناء المرحوم، عندما توفي أحد فترسل رسالة إلى أبنائه ببالغ الحزن والأسى. ببالغ بمعنى
بعميق الحزن، بالحزن العميق والأسى. جيد. ببالغ الحزن والأسى، بالغ بمعنى يعني مبالغ فيه، गहरा غم और तकलीफ. الأسى كذلك مثل الحزن. نرفع أحر التعازي، نرفع بمعنى نقدم، أحر بمعنى قرم من الحرارة، التعازي تعزيته، نحن نقدم قرم قرم قسم की تعزيته لأبناء فقيد العصر والزمان، فقيد العصر والزمان के बेटों की तरफ. الشيخ محمد سعيد الذي فقده الأمة الإسلامية. جيد. الذي اسمه الشيخ سعيد رحمه الله الذي فقدته الأمة الإسلامية. جيد. بمعنى الأمة الإسلامية كلها كأن هذا الميت ميتهم، ميت كل فرد من أفراد الأمة الإسلامية. لماذا؟ لأنه كان يعني شيخ كبير، وكان يعني شيخ العصر والزمان. نسأل الله تعالى أن يسكنه فسيح جنانه. جيد. جنان جمع جنة، ويحشره مع محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه تلاميذ الفقيد رحمه الله. شقيق المرحوم، شقيق المرحوم بمعنى أخوه. إنا لله وإنا إليه راجعون. من قال اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، إلا آجره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منه. اللهم أجرني في مصيبتي، ليس أجرني. اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها، إلا آجره الله تعالى في مصيبته وأخلف له خيرا منها. هذا وارد في الحديث طبعا. ونتمنى أن يلهمك وأهلك وكافة أفراد أسرته الكريمة جميل الصبر والسلوان والسكينة وحسن العزاء. جيد. نتمنى أن يلهم الله سبحانه وتعالى إياك وأهلك كذلك وكافة أفراد الأسرة الكريمة، أسرته الكريمة يعني جميعهم، جميل الصبر والسلوان والسكينة وحسن العزاء. زملاء المرحوم طبعا هؤلاء المرسلون. تدريبات: حرر 3 برقيات تعزية متنوعة لا تتجاوز 21 كلمة. جيد. فتكتبون هذه 3 برقيات كما كتبتم 3 برقيات تهنئة، هذه تكتبونها في التعزية.